احنا بقينا في زمن الناس بتحكم على بعض بسرعة. ساعات كده بتحس انك لازم تبرر كل حاجة او تدافع عن نفسك علشان محدش يفهمك غلط. بس الحقيقة لو فضلت انت عايش بالشكل ده هتلاقي نفسك انت مرهق ومخنوق ومش عارف تستمتع بحياتك. عشان كده وافضل حاجة انت لازم تعملها هي انك تعيش على طبيعتك وسيب للناس الكلام واللكن، علشان في النهاية ربنا موجود وهو اللي عالم بالقلوب. بص يا ابو حميد، في ناس فاكرة ان الشخص العفوي اللي بيتكلم بتلقائية وبيتصرف من غير حسابات معقدة شخص ضعيف او ساذج. بس الحقيقة العفوية ديت نعمة حلوة، علشان انت بتقول للشخص ده ان هو شخص طيب بيتعامل بطبيعته وبيقول اللي جواه من غير لف ودوران. هو اكتر شخص مرتاح من جواه، سواء بقى كنت عفوي او لا. هتلاقي في حد بيفسر كلامك بطريقته الخاصة. يعني لو بتحب الضحك والهزار مع الناس هتلاقي في حد بيقول عليك انك مش راجل ولا عايز تشيل المسؤولية. ولو كنت هادي ومش بتتكلم كتير هتلاقي حد بيقول عليك مغرور. مهما حاولت تبقى النسخة المثالية اللي هتعجب الكل تلاقي برضك ناس بتتكلم عليك. الأحسن إنك تسيبهم يقولوا اللي هم عايزينه وربك يحاسبهم على نواياهم. يعني انت لو نيتك خير وكلامك وتصرفاتك جايين من القلب يبقى خلاص كفاية ان ربنا شايفك. لما تتأكد من ده وتتأكد ان ربنا شايفك هتشغل بالك بالكلام اللي بيتقال عليك، ولا هتحاول تبرر لنفسك وللناس. اللي عاوز يفهمك صح هيفهمك من غير ما تتكلم، اللي ناوي يظلمك هيحرف كلامك حتى لو كلامك ده كان واضح. السر هنا في راحة البال، هو انك تعرف امتى تتكلم وامتى تسكت، امتى تشرح للناس وامتى تطنش كلام الناس. لان مش كل موقف محتاج رد، مش كل كلمة لازم تبررها. اللي بيكرهك عمره ما هيقتنع بيك حتى لو عملت ايه. طالما بتعمل اللي عليك وبتحاول تعيش في سلام يبقى ما تشغلش بالك بكلام الناس. كل واحد ظن فيك ظن وحش هيرجع في يوم من الايام ويعرف ان هو غلطان. ولو معرفش مش مشكلة، كمل طريقك انت وخليك على طبيعتك. عيش في سلام، عشان كده كده ربك موجود وهو اللي هيحاسبك وهيحاسب الناس.